وائل حلوة كتير، حلوة كتير يا وائل، شو هال finish، شو هال finish يا وائل عرقجي. نقطته السابعة، كريس دانييلز هو يلي مرر، ولاحظوا بأي طريقة قدر ينهي وائل عرقجي ليرجع يطلع الفارق ل.